ورد ما شاء الله. لا شو السر تشو؟ شو السر؟ مرته مو مين لاعب هون؟ ما بعرف. مين؟ ناقصين من الحجر، مبدلينه. ليش؟ يعني هذا الحجر ما بعرف لهلا في منه، لسه في منه، ما بس بس غالي. فبعض البيوت هون بالضيعة كسرت شوي هيك قاعدة انه ما عاد، يعني طلعوا منها. من هون راحوا ولا من وين؟ هدول حطبات للشتوية بحطون. يا الله ما اجمل جو الضيعة. والله العظيم جو الضيعة كثير حلو، راحة نفسية، هرمون السعادة اللي عم يشتغل هلا شغله. صاحب هذا البيت بظن مرته مو نكدية. انت شو قصتك مع النسوان؟ انت نسيت اني انا مع الاتحاد النسائي قلبا وقالبا. وانا مع الاتحاد النسائي ضد، مو مع. ما عم يقعد عاقل، شو بدكم نعمل فيه؟ اذكروا الله، اذكروا الله على المنظر القدامي، ما شاء الله. شو هاي؟ هاي لوحة؟ لك وين انا، وين انا؟ نعم انها سوريا، نعم انها سوريا. يا الله ما اجملها. شايفين؟ شو لك عوني؟ شفت لي الجمال؟ هي انا من هونيك بدي اصور لهم ونسيت، اخذنا الحديث احنا وجايين من هونيك. ف من بعيد بتشوفوها كثير حلوة عن جد. هلا انتم جايين هونيك من هونيك من الحارة، اول الحارة بتشوفوها هيك، يا الله ما احلاها. بسم الله ما شاء الله. عم ندخل حارات بتجنن كثير حلوة. والله ننوش ليطير عقلها، ننوش مرة بتقولي خذ لي بيت. بتعرفوا انا قبل ما اخذ تحت عم بسعى هون، بس البيوت كثير قديمة، يعني هن يعني من جوا وكذا وهيك، ما أنا هي ما بيأجروا، بس لاهل الضيعة يعني، هن مو للاجار، ما بيأجروا. يعني هذا بيتهم، كبارية الحارة كذا، الاولاد هذا المسافر برا، هذا هيك، يعني ما بشوفوا غير الكباريه هون. ومعظمهم عايشين برا، بيجوا بس بالصيف لهون. ما عم قول لهم، عم قول لهم شو. فلهيك ما لقيت، ضعنا عونين، حارات بالضيعة بتشبه بعضها لانه وصلنا فال انه اكثر من برا وهيك، فهون الكبار، فما مو للاجار. لو لقيت هون والله لاخذ، حتى لو اغراض قديمة ما عندي مشكلة. بحب هي، انا بحب هاي الاجواء وبحب اعيشها لاولادي كمان. ايه على البساطة البساطة. والله سوريا يا زلمة، بدك تعيش اجواء ايطالية، بدك تروح على المالديف، بدك تروح على طرابزون، بدك اي بلد بالعالم بتلاقي بسوريا موجود. ها؟ شو يعني؟ صرت كل كلمة تحكيها قاعد عم فكر شو هذا البيت وهذا البيت للتنتين يعني؟ شفتوا؟ بعرف شو في براسه، بده بده انا بعرف لوين بده يوصل. انا مش هنا. حبيبي شوف. فهم علي. هلا مثلا ما اعرف ما اعرف مع هي بقطع. ايوه، واذا مع التنتين بتقعد هون. بتقعد مع التنتين بتنام بالطريق. ايوه بالضبط. احلى شيء مو؟ ايوه بالضبط. عوني ما راح يقعد عاقل، ما راح يخلص المسلسل الا ومرتي خلعتني. خلع، تعمل لي خلع. عجبني هذا الفنجان لننوش، شايفينه؟ شوف لي فناجين القهوة هيك، تاخذ لك فنجانين حلوين عن جد. ونانسي تشربون الصبح سوا. خليك شوي لا يا ننوش ما بتشرب كافيه وهيك. بدي اخذ لها هذا، عجبني، عجبني كثير هذا. هون بيعملوا اشياء حتى يدوية، بس انا ما بدي، بس تجي ننوش لهون عندكم شغل معي يا هالنساء غير شكل. بتعمل لكم جولة تسوق، بس كلها شغلات يدوية وكلها مختارين الوان كثير حلوة، شو ما بدكم كلهم كبار. ولا ادخل، يلا بدخل. مرحبا، يعطيك العافية، كيفكم؟ ورجينا شو هذا. ايه هذا كثير حلو، بدي اخذه لمرتي. الله يبارك فيكي. حلو، زبطوا لنا. في عندكم واحد جديد ولا برجعوا؟ كلها كرتونة. خلص. ها؟ حلوة ايه. طيب ما فينا، بس شوف شيء بشتري لها باخذه انا. شو بدي اخذ لها لحماتي؟ ها؟ ما اجيبها لهون؟ شوف تبع الفواكه والمكسرات، تبع ما بعرف ضيافة. خلي تيجي تشيل بدها، شو دخلك انت؟ انا مش شو دخلك يا نادر؟ هلا صرت بدها تدفع حق علي. شو دخلك؟ تستاهل ننوش حبيبتي هاي. يا ويلي ما احلاهم، لانه ما عندنا، بدنا نجيب طقم فناجين وهيك. عرفت؟ لانه جيت ما في فناجين وهاي بدها تنزل. لا لا هون اشياء هيك. عندنا كل شيء حلو. عن جد مذوقين، يعطيكم العافية والله كثير حلو. فاصل اعلاني. طبعا هون هاي بايدها بتمها، انا مو مصحصحه يلا شيك شعراتي يا كثير صغيرة هي القطة، شعراتي طلعوا كيف نعمل شو عمل. وين راحت ليكا؟ ماما ماما يا حرام اختي مو عارفة انا بدها تحطه. سكت. شكلها كانت قطة ماما، قطة، هي قطة، قطة صغيرة، هيدا ابن البيبي صغير. يا ماما هي مو فارة، هي baby، baby، قطة صغيرة. لهون حطيت كل بناطيل ريتشو مع التيشيرتات تبعوته. هاي شنطايتين فضيتهم. عيون الفريزة برا. هلا هلا بقلك وين، ثواني. هلا هون حطيت بيجامات ريتشو قدام ايدي والشورتات هدول للطلعة، في قطن وفي عادي، وهدوك اللي فوق تبعوت السباحة وتبعوت الجيم. هلا انا بصراحة شنطايتي ما والله ما عاد فيني اوقف، قعدت ارتحت شوي، ما في قدام ايدي كان غير هدول، طلعتهم وهدول بدي احطهم هلا على التخت. و بعدين ضل عندي بس هديك الشنطة بس، ما ضل عندي شي تاني. حطيت كل السبدرينات، كل شي حطيت، يعني طلعت من شناتي، ما ضل عندي الا هالشنطة بس، ما ضل غيرها ابدا يعني. وهون طلعت هيك حطيت اغراضي بسرعة، عرفتوا؟ بس هلا بدي ارتب شعراتي واطلع برا البيت نروح نجيب شوية اغراض. كنت عم بحكي مع ريتش قلت له بس ما تأخر، قال يلا لكان جاي إذا خلصتي. فالمشوار الطريق ما يجي يعني بكون هون خلصت الشيبسات وهي الأشياء كلياتهم. طيب ماما ما أنا منتبه، أنا فكرت ما في كاسات ما في كذا. شوفوا هم كلهم محطوطين هون. يعني كان بدي أنزل أجيب صراحة فناجين قهوة لأنه ما كانت ملاقية. وهون عنا السوبر ماركت تبعتنا الصغيرة، رح رتب أغراضي فيها. هاتي ماما الأكياس لقلك، رتب هالشيبسات والأشياء اللي عندي عشان تروحي معي. ها يلا بنت، يلا بس خليني الفريزر وينها؟ الفريزر طيب لا لا الفريزر وين؟ كله بالأكياس صراحة. أمي طلعت جهاز. أمي بتعرف إنه لما جينا على يعني لما جينا على الإمارات. شوف الرزات هلا، اول شيء بسم الله. عرض بيجي معه معلقة لحاله، بس هاي ظابطة معه صح؟ تعطوني معلقة مع انه كمان ها؟ حلوة. طيب ما فينا، بس شو شيء بشتري لها باخذه انا. شو بدي اخذ لها لحماتي؟ ها؟ ما اجيبها لهون؟ شوف تبع الفواكه والمكسرات تبع ما بعرف الضيافة. خلي تيجي تشيل اللي بدها، شو دخلك انت؟ انا مش شو دخلك يا نادر؟ هلا صرت بدك تدفع حق علي. شو دخلك؟ تستاهل انه بنتي هاي. يا ويلي ما احلاهم، لانه ما عندنا بدنا نجيب طقم فناجين وهيك. عرفت لانه جيت ما في فناجين وهاي بدها تنزل. لا لا هون اشياء هيك طبعا عندك كل شيء حلو. عن جد مذوقين، يعطيكم العافيه والله كثير حلو. نوش من عشاق اغراض السهره، شايفين هدول اغراض السهره بتجن عليهم. ليك ليك هدول هدول وعلبة المحارة تحت هيك. هاي والله عن جد هاي لازم تكون عنا هاي الكاميرا عن جد حلو. في عنده بتجي بتا ايه. طيب مشي الحال؟ يلا بس أيوة. حطوا كيس. يا سلام يا سلام، والله يطير عقلك فيها. انا مش حلو اخذها اياها. هلا طلعت ما رجعت لك ايدي فاضيه يا زوجتي. نعم غاب عن مرته ساعتين، ما بغيب عن غاب عن مرته ساعتين رجع بهديه، شو يغيب شهر؟ شو لازم انت يعني تعمل لقلبها؟ غيب 24 ساعة وتعال هون. ارجع معك شيء. انا تركتهم ما عاد فيني بقى اكثر من هيك لانه بدي اروح عندي شغله، وبدي اروح كمان اخذ منوش ونروح نجيب اغراض. قول يا رب نروح نجيب اغراض، بس ما بتخيلوا قديش الضيعه حبيتها. وانا يعني بقعد بتخيل كونه شغلنا بالتصوير وهيك ومكتسبين مكتسب خبره يعني حتى بالكليبات، يعني بصور كليبات كثير، فبتخيل المشهد كيف راح يكون من هيك. عرفت شو؟ ايه حلو. يعني بقرب قد ما فيني، يعني هلا 70% انا عارف كيف راح تكون المشاهد. فان شاء الله يا رب، ان شاء الله الله يوفقنا يا رب. شو بدنا؟ كلنا عم نسعى، الله يوفقكم ويوفقنا جميعا يا رب. شو هيك؟ وين اللحم عندك حبي؟ وين قاعدين؟ لك لك قاعدين ناطريني ناطريني. يلا جيت انا، جيت يا بابا، يلا جيت. العالم عم يسلموا عليكي، هدول معجناتك يا حبيبتي، معجباتك. هون العالم ايش بون؟ مرحبا. ما طلع عنا جيران متابعينا، لانه ما بيدخلوا، انتبهوا يعني ما بيدخلوا حدا، عرفتوا؟ الا اذا كان انا مخبره يعني مثلا، او اي حدا يكون مخبر انه حدا بيجي. شو يا بابا؟ مبسوطة هون؟ مروقة؟ يا حياتي. ولك سنود افندي؟ شو عم تعمل؟ انا رح اجيب لكم سكوترات وبسكليتات، okay؟ بس مو اليوم، اليوم خلينا هلا نروح نجيب اكل لانه كثير جوعانين. okay؟ وين يا ماما؟ هذا بشوف شو عم تعمل ننوش، جاهزة ولا شو؟ ازعر انت، ازعر، افتح جاري شو ورجيني. خلصوا رتبوا. شو رايكم باجواء البيت المساء؟ اضاءته وهيك حلوة، ريحة نظافة. هلا الله rich man. هلا عمي، هلا حبيبي، هلا حبيبي، اشوفك لابس، وين رايح؟ ايش بدك؟ انا بدي اروح معك. ها؟ شو؟ حبيبتي بدكم ننزل ناكل ونطلع احسن، لعندنا بشي محل وهيك، بلا ما انزل جيب اكل واجي. شو بدكم؟ بعدي تدا. نجيب لحمة. والله طيبة ماما، طيبة. بامية. بدي اشوف انا الاولاد كثير مأوفرين انه سخن، ها؟ بدي اجرب دغري هلا، ها؟ مع الدهن والبامية. بسم الله. والله مو كثير سخنة. بس طيبة بس. ولا ما تاخذي معك؟ chill out عمي، عمي relaxing. quiet quiet يعني. quiet، اهدى او chill out عادي. relax يعني خذ relaxing يعني استرخاء عمي. استرخاء. ايوه ايه فهمت علي شلون؟ I know what you say, okay? You talk to me, I will talk to you English. I don't talk to you Arabic. If you don't understand, it's Only English? This is not my problem, okay? This is your problem. If you don't understand me, listen. I'm talking. Listen. Yeah. Listen. You know what I'm saying? جمال وحسن. وين My daughter. My الاغنياء daughter. كلهم بيحكوا English، عرفتوا؟ احنا الله يعين Your husband. مساكين، نحن ال English تبعنا بحدود معينة. شو حبيبي خلصتي؟ انا عندي بس هالشنطة. طيب خلينا نروح، ما جعتوا؟ اكيد جعت. عمي انا ماني جوعان، شبعان بشوفتكم. يا حبيبي تسلم لي، انا فجأة وين بدك بيقول تروح؟ الاغنياء فجأة بيكره، فجأة على بيحبك. ارواد، على وين؟ ما بعرف بدنا على نشوف. جزر القمر. بدنا ننزل على طرطوس، على المدينة، ما جيناكم على المدينة، نحن على طرطوس. روح عمي روح. ما شو هالضيعة السوداء اللي كنت فيها؟ شو مو الضيعة مو الضيعة السوداء يعني، بس كلمة سوداء هي اسمها ضيعة السوداء. الواحد ايه عمي والله العظيم بتجنن، كثير حلوة. انت اللي بتجنن. كثير كثير حلوة والله، ضيعة بتجنن. بس طلعنا نوش بتكيف، انتم بتكيفوا اذا طلعتوا. اطلعوا هيك اعملوا برمة يعني. على عمي بس ليش لبست هدول؟ هدول نازلين على البحر نحن. يا عمي انا هيك هيك جو style. شنطة الاغنياء هاي شو وضعها؟ ولكن هذا اللي جو style ي، انا مو جو style ي، هيك هيك ال system. لك انت جوي. انت جو style ي. ها شو؟ حبيبتي بدكم ننزل ناكل ونطلع احسن، لعندنا بشي محل وهيك، بلا ما انزل جيب اكل واجي. شو بدكم؟ بدك تنزلي تاخذي غراض. مو قلتي لي جاهزة؟ حكيت معك قلتي لي جاهزة ايه نزلت. بس على اساس انزل اجيب اغراض، انا مو انزل. عمي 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 لا تقلب مخي، ها ترى وينك؟ لا لا بعدي تدا. جبتها بالسيارة وجيت اعطيها ننوش. ننوش تفضلي. شو يا جايب لي يا روحي؟ شو يا جايب لي يا روحي؟ شو جايب لي يا روحي؟ شو يا جايب لي يا روحي؟ جبت لك هاي، افتحي. اشتهيت لك اياها. بعرفك انت جاي وفي اشياء مانك جايبتيها. الكيس كتير cute، ايه كتير حلو، قلوب ومقلوب وحركات.